السلام عليكم، مرحبا بكم معايا مره اخرى في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم في الفلفله معمره بالكفته. لتحضير هذه الوصفه غادي نحتاجو، انا هنايا اختاريت 5 ديال الفلفلات الالوان مختلفه. عندي لورون، عندي الصفر، عندي الحمراء، عندي الخضر. ايضا غادي نبغي مطيشه، 5 ديال الحبات ديال المطيشه متوسطين، مع بصله، قزبور ومعدنوس، فصوص ديال الثوم نص منقي ونص بقشورو، انا غنقول لكم علاش. مليحه، غادي نبغي العطريه بيان سور، وهنايا عندي كيلو ديال الكفته. اول خطوه غادي نحيد هادشي من قدامي. اول خطوه اللي غادي نخدم بها هي غناخد المطيشه ديالي، غادي نقسمها على 4، غنحيد لها فقط هاد القليب، نخليها بالزريعه ديالها، وغادي نديرها في مقله ثقيله، وغادي ندخلها للفران تشوى مع نهايه. المقله ثقيله فرشتها بالبابي كويسون، غادي ندير فيها مطيشه ديالي، نكمل كاع الحبات اللي عندي ونطلقها. ها هي مطيشه ديالي من بعد ما قطعتها على 4، حيدت ليها غير داك الراس الفوقاني، راها باقا بزريعتها. اش غادي ندير؟ غادي نضيف ليها المليحه، علاش قلت لكم الثومه. غناخذ هذوك اللي بقشورهم، غادي نضيفهم فوق المطيشه باش يتشواو معاه. اخر حاجه زويته بلديه، انا دائما كنستعمل الزيت البلديه فقط. شنو غادي ندير دابا؟ غادي ندخلها الفران حتى تشوى مزيان، ونخرجوها باش هي غادي تكون لاصوص فاش غادي طيب الفلفله. الان اخواتي ندوزو لتتبيل الكفته ديالي. اول حاجه غادي ندير نص ديال القزبور ومعدنوس اللي عندي، غادي ناخذ ديك الثومه اللي عندي منقيه وغادي نحكها، من بعد ما كملت هذيك الثومه كامله اللي عندي حكيتها، غادي نضيف الان العطريه، معلقه ديال السكنجبير، ناخذ واحد نص معلقه ديال التحميره، واحد راس معلقه ديال البزار، كمون غادي ندير بالزايد تقريبا شي 2 معالق ديال الكمون، ومن بعد معلقه ديال الخرقوم. اخر حاجه كما مولفين عليا الملحه بيدي فقط. الان دابا غادي ندوز باش نتبل الكفته ديالي. غنبجر فيها بحال هكا باش تدخل لها العطريه كامله. ها هي الكفته ديالي من بعد ما شرملتها، غادي نخليها على جنب، وغادي ندوزو نصاوبو الفلفله ديالنا. اذا
نبدا باول فلفله. غادي ناخذ غير هاد الطربوش الفوقاني، نحاول ما نخسروش باش نديرو في التزيين. نحيد اللب بالطريقه هذه، نحاول ما نخسرش. نحاول نخرج داك اللب الدخلاني، داك البيض. هانتوما نزيد شويه ها هو، لكن نحاول ما نهرسش الفلفله ديالي. دابا مزيانه. نفس الشيء بالنسبه هذا بقى طربوشها صالح، خليه على اتساع نفس الطريقه. غير نفضها اذا مزيان. ها هي صافي اخواتي، نفتح الفلفله ديالي ونتلاقاو باش نعمروها. من بعد ما كملت التنقيه ديال الفلفله ديالي غادي ندوزو نعمروها. بسم الله. نحاول نضغط، انا كنستعمل اليد ديالي هي اللي غتعاوني باش نضغط على الجناب باش نعمر كاع الفراغات ديال الفلفله. على هاد الشكل هذا، وغنحطها على جنب. زيد الثانيه. دائما وانا كنضغط بصباعي. زيد عندكم باش تشوفوا. ندير هاد الكبيره خضراء. هذه غادي خصني نعاون بالموس حيت طويله، يدي الا جيت ندخلها كلها غادي نهرسها. غادي نحاول ندفع بالموس. تبارك الله، غير هاد الفلفله هادي هزه نص كيلو ديال الكفته. تبارك الله، خضره باقا طريه وجديده. ها هي اخر وحده عندي. اذا اخواتي الكرام، الخطوه التاليه هي على طنجره على النار غادي ندير فيها زويته بلديه مخلطه مع الزيت الروميه. غادي نضيف فيها ديك البصله اللي كنت وريت لكم مشلضه رقيقه. نخليها تنزل شحر مزيان طيح، ونضيف عليها بعض التوابل. من بعد ما نزلت ليا البصله، نتوما كتشوفوا،
غادي نزيد عليها بعض التوابل اللي كنت قلت لكم. شنو هي التوابل؟ غادي نضيف وراق، واحد 2 ورقات ديال سيدنا موسى، وواحد 3 ديال الحبات ديال الهيل، وحده ها 2 وها 3 ديال الحبات ديال الهيل. شنو غادي ندير من بعد؟ غادي نخرج المطيشه اللي كنت دخلت في الفران اللي تشوات، غادي نطحنها مع هذيك الثومه اللي تشوات معها. شنو اللي غادي ندير؟ غادي الثومه غادي نحيد ليها القشره ديالها ونطحنها ونضيفها على البصله ديالي. انا خرجت المطيشه ديالي من الفران، بغيت نشاركها معكم نوريكم كيفاش كتجي. غادي نطحنها بداك الماء بداك السائل، ها نتوما تتشوفوا. غادي نطحنها ونزيدها على البصله ديالي. ها هي المطيشه ديالي اخوات. من بعد ما ضفت لاصوص ديالي، غادي نضيف داك القزبور المدنوس اللي خليت، ونخلي واحد شويه للتزيين. غادي نضيف كذلك واحد راس معلقه ديال من كل حاجه من العطريه باش تجينا لاصوص بنينه. سكينجبير، تحميره، بزار، اخيرا كمون. كمون ما تيخسر والو، واخا تضيفوه كيتماشى مع الكفته والحوت بزاف. نحرك العطريه ديالي. قبل ما ننسى الملحه، حيت الملحه ما درتهاش في لاصوص، درتها غير في ما درتهاش في مع البصله، درتها غير مع مطيشه قبيلات. نضيف واحد شويه فقط. صافي لاصوص ديالي واجده. غادي نبلاصي الفلفله ديالي بسم الله. هذيك كانت صغيره شويه تكون تجي واقفه هكا. اخر حاجه المزاود ديال الحار، واحد رشه القزبور من الفوق، اخيرا غادي نروي القميله ديالي، نكب غير في الجناب. صافي
نسمك عليها باش ما تطيحش. صافي ونصب على القميله ديالي، ها هي، ونخليها طيب تقريبا 45 دقيقه. الفلفله ما كتشدش الوقت، كذلك الكفته. دونك 45 دقيقه ونطفيو عليها، نحيدو الفلفله. الا بقات لاصوص في القميله نزيدو عليها بوحدها حتى توكح وتختار. ها هو اخواتي الكرام الطبق النهائي ديالنا، كيجي على هذا الشكل هذا. زينته، حطيت الفلفلات الصغار في الجناب ودرت هذيك الخضره كبيره من الوسط، وزينته بشويه ديال الزيتون مشرمل بالقزبور والثومه ودوك جوج حرات. كيجي رائع. وكنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا جزيلا على التتبع.